شركة ام توباك لماكينات وخامات التعبئة والتغليف تقدم لكم ماكينة تصنيع الأكياس النص أوتوماتيك موديل 301 اس تي ستانلس. الماكينة بنقدمها لحضراتكم سهلة وبسيطة، وبتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. بنصنع عليها النهاردة أنواع مختلفة من الأكياس. دلوقتي شغل الماكينة. أنا عندي أكياس ملحومة من جنبين. هذا عندي شكل اللحام. هنبتدي دلوقتي نلحم عليها بشكل مستمر. زي ما احنا شايفين المكنة سريعة وسهلة الاستخدام، تلحم جميع أنواع الأكياس. هنبتدي دلوقتي نلحم شيت هنفصله من الأول. بنلحم ب3 جوانب. ادي شكل الكيس اهو. هنبتدي نلحم شيتين على بعض. طبعا احنا بنتحكم في المقاس على حسب بقى القص اللي انا بقصه. اتحكم في المقاس زي ما انا عايز. ادي شكل الكيس معانا بعد ما اتلحم من 3 جوانب. كيس لحام رباعي. ماكينة تصنيع الأكياس النص أوتوماتيك موديل 301 اس تي مقدمة لكم من شركة ام توباك لماكينات وخامات التعبئة والتغليف، فرع باب الشعرية، شرح حسن مصطفى.